ايفون 15 برو ماكس بتحطه بالشاحن ما في اي استجابة، حرارة عالية بس تحطه بالشاحن. قديش بيسحب 40 ميلي امبير. ال 15 برو ماكس بيسحب ل 2 امبير، وهاي المنطقة ناحية البورد تصير نار، يعني تقريبا عندي الحرارة هون صارت 50 وانا حاطط على 40 ميلي امبير على التستر. خلينا نشوف وين المشكلة مع بعض بهذا الفيديو الكامل. متعرض لحرارة الجهاز، سخنين عشوائي عليه حرارة بصير بس تحطه بالشحن، معناها لازم نشوف عليه شورت ولا لا. لاحظوا معي على السحب، شايفين شورت صريح، عليه شورت صريح الجهاز، معناها بدنا نشبك الكاميرا الحرارية عشان نعرف وين الشورت اللي موجود معنا. بسم الله، شايفين الحرارة وين بالضبط. طيب خلص فهمنا شيء، الجهاز لازم ينفصل البوردتين وينشغل على البورد السفلي والبورد العلوي لحتى نعرف وين الشورت، هل هو بالبورد العلوي ام بالبورد السفلي. طيب بنشوف المكان اللي عامل شورت، انا متأكد انه راح يبين معي مباشر لانه سبق واجاني هذا العطل. توقع انه نفس المشكلة قبل احط الكاميرا الحرارية وقبل كل شيء. خلينا نشوف هذول مع مين متصلين على المخطط. مسار، بسم الله الرحمن الرحيم. المشكلة طلعت بمسار الفي دي بوست، ممكن يكون منه، فرح نبخر ونشوف وين المشكلة عن طريق الرجينة، يعني أسرع وأحسن وأريح. بسم الله، بنحط الأرضي على الأرضي. راقبوا عندكم على الباور سبلاي، حاطط أنا 3 فولت. بسم الله، شفتوا؟ بسم الله، مرة ثانية لاحظ، ركز، شفتوا؟ هذا المكثف اللي عامل المشكلة. استئصال، شلناه. بنروح بنقيس ممانعة على نفس المسار وبنشوف ولا لسه في عنا اشي عامل شورت كمان. شايفين الممانعة 500 480 500 يعني فكت مشكلة الشورت. خلينا نشوف على الباور سبلاي، نحاول نشغل الجهاز نشوف انه بيشتغل وما في عندي اضاءة على الشاشة والجهاز لسه ما اشتغل. تمام. طيب معناته بطفي بعد ما فكينا الشورت الاول. الان الجهاز مش راضي يشتغل، بعد في مشكلة. بدنا نتوجه على اي سي الشحن، لانه فحصنا اي سي الشحن، حطينا على الكيبل على كونكتور البطارية بيطلع معي 3.3 فولت، ولازم يطلع اقل شيء 4.5 4.2. ففي مشكلة باي سي الشحن، وهذا هو اي سي الشحن اللي انا متوجه عليه، اللي ناوي ان شاء الله اني ارفعه الان واغيره واشوف المشكلة اللي فيه. بتبين ان شاء الله بعد ما اخلص اي سي الشحن. بعد ما رفعنا الاي سي شباب، لانه قسنا ممانعات مثل ما اتفقنا، الاي سي الجديد دائما بنشبلنه مشان نبعد عن المشاكل. لاحظوا يا شباب، هاي الابل اشتغل الجهاز مثل ما شفتوا. الشورت اللي كان موجود اللي فكيناه، هيك الجهاز اشتغل. نشوف الشحن، شايفين؟ ثواني اركب الشاحن. طلعوا الصورة عندي معكوسة، ما بعرف ليش على الميكروسكوب. المهم امور الشحن تمام والجهاز اشتغل. وهذا الرمز، بدي احاول اكبر صورتي وافرجيكم الرمز. الجهاز هيك تمام 100%، وبنقدر نحذف اللي موجودات، كل اشي حذف. الرمز مو معناه. الجهاز هيك انتهى يا شباب، والامور طيبة ان شاء الله. اتمنى لكم التوفيق في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ايفون 15 برو ماكس.